طاجين وعجين مع الشاف حسين. كما راكم تشوفوا الاطباق تاعنا محضرين قدامكم، انتم تشوفوهم اطباق.